Salut à tous et salut à toutes. Salut mes chers élèves, j'espère que vous êtes au top, Inch'Allah Ta'ala. Et merci, premier mot, de me rejoindre à cette nouvelle vidéo dans laquelle on va continuer صحيح ولا لا كوريكسيون اللي كنا بديناها في لو لايف ديال الفرض المحروس الاول الخاص بالتمارين ديال المعادلات. وبما ان الاطار المرجعي خرج وبان المعادلات واخدين واحد البورسونتاج ديال المعادلات والنظمات والمتراجحات والمسائل واخدين واحد البورسونتاج ديال 60% بالنسبه للمتمدرسين ان شاء الله تعالى اللي غادي يكون في الجهوي. فهادشي ضروري كيعاوننا، يعني 12 نقطه ان شاء الله في الجهوي، فضروري انك خصك تخدم وتكابر باش هاد 12 نقطه راه سي تري فاسيل باش انك تضرب لا نوت. راه اللي ما ضربش النقطه هاد العام ان شاء الله في الجهوي راه ما عمرو يقدر يحاول يضرب شي نقطه ولا يضرب واحد لا مويان في الجهويات وحدين اخرين. دونك نبداو على بركه الله في التصحيح ديال النظمه اللي كتشوفوها قدامكم. كيف ما كتشوفوا عندنا جوج النظمات. النظمه الاولى هي هذه، قال لك اسيدي غير حل النظمات وما قالوش لينا واش بالطريقه ديال المهم نحلوها جبريا، واش بالطريقه ديال التاليفه الخطيه ولا بالطريقه ديال التعويض. دونك دائما الدراري نحاولوا نشوفوا النظمه اللي عندنا هي الطريقه هي اللي غادي تحددها. النظمه هي اللي كتحدد الطريقه بعض الاحيان، يعني بعض المره راه ما يصلح لكش تخدم بالطريقه ديال التاليفه، ما غتخرجكش، غتخرج ما لا يحمد عقبه وتقدر تكون طويله بواحد الطريقه. وتقدر عاوتاني فاش تجي تخدمها بالطريقه ديال التعويض كتكون كذلك طويله في داك الوقيته وما غاديش تصلح لك، وخصك ضروري تعزل الطريقه المناسبه. دونك فوالا تري بيان، حنا هذه ان شاء الله غادي نخدموها بالطريقه ديال التعويض. دونك شنو غادي نديرو في البدايه؟ غادي نسميو المعادله الاولى جوج اكس زائد ايكغيك كتساوي واحد، غادي نسميوها المعادله رقم واحد. 5 اكس كتساوي 3 ايكغيك زائد جوج غادي نسميوها المعادله رقم جوج. تري بيان. وشنو غادي نديرو؟ غادي نمشيو نخدمو في المعادله رقم واحد، وهنا انا غادي ندير لنعوض باغ اكزومبل ولا لنكتب اكس بدلاله ايكغيك، او نحسبوا ايكغيك بدلاله اكس، لان ايكغيك غتبقى لي هنا بوحدها، بدلاله اكس يكون من الافضل. انا كنخدم معكم على اساس انكم حتى نتوما هاد الاخطاء هادو تقدروا ديروهم نهار الامتحان وتعرف كيفاش دير تسيي راسك. دونك عندي ايكغيك بوحدها، علاش نحمق راسي انا وما نجيبش هاد الجوج اكس لهنا وانا حسبت اكس بدلاله ايكغيك بدلاله اكس. دونك غادي نكتب ايكغيك بدلاله اكس اون فرونسي فين؟ في المعادله رقم واحد. هاد الميم كنقصد بها معادله رقم واحد. تري بيان استاذ. من بعد شنو غادي نديرو؟ غادي نجيب هاد المعادله اللي هي جوج اكس زائد ايكغيك ايكال 1. شنو غادي ندير؟ غنخلي ايكغيك في بلاصتها، غادي نخلي واحد كذلك في بلاصتها. هاد الجوج اكس اللي عندي هنا غنحولها للكفه الاخرى، كانت موجبه تري فاسيل غترجع سالبه، وايكغيك بدلاله اكس ها هي خرجناها واحد ناقص جوج اكس بكل بساطه. وهنا راني كنناقش مع الفقراء ديال المادات الرياضيات، يعني راه ماشي شي حاجه. دونك تري بيان، هذه الخطوه رقم واحد. نمشي للخطوه رقم جوج، اتينا بها استاذ. شنو هي الخطوه رقم جوج؟ هي التعويض. شنو غادي ندير؟ لنعوض ماذا؟ لنعوض اكس ايكغيك، هذه ايكغيك، وهاد المعادله هذه شنو غنسميها المعادله رقم 3. هذه غنسميها 3، هذه واحد، هذه جوج، هذه 3. تخي بيان. غير باش كنبسط معايا سميتو، نبسط معايا التصحيح، وهذاك المصحح اللي غيصحح لي يكون عارفني شنو باغي ندير. تري بيان. دونك لنعوض إيكغيك بقيمتها فين؟ في المعادلة رقم جوج. هنا نكتبو اون فرونسي اون رومبلاس، الناس د البيوف هما ما كنساوهمش، اون رومبلاس إيكغيك افيك sa valeur dans l'équation numéro 2. كتب l'équation تما. C'est bon. Dans l'équation numéro 2 غنمشي l'équation numéro 2. فين هي l'équation numéro 2؟ هي هاد 5x كتساوي 3y زائد جوج. تري بيان. انا شنو غادي ندير؟ ما نعوضش دابا، خليني تنحول هاد 3y لهاد الكفه، غتولي لي 5x. هاد 3y غادي نجيبها لهاد الكفه غترجع ناقص 3y. دائما كنهز عدد من كفه لكفه كتغيروا الاشاره بكل بساطه. ناقص 3y شنو غتبقى لي هنا؟ غتبقى لي جوج. تري بيان. وانا غادي كنادي بلاتي عليا، نمشي بلاتي. دونك شنو غادي نمشي ندير؟ غادي نمشي نعوض ايكغيك بالقيمه ديالها. تري بيان. ها تساوي ديالي، ها 5x غنهبطها لهنا، ناقص ها 3 غنهبطها لهنا. دابا هاد ايكغيك ما غنكتبش ايكغيك، لا غنكتب ايكغيك شحال كتساوي؟ واحد ناقص جوج اكس.
كنديطايا الدراري. علاش؟ لان شحال من واحدين فيكم في الجروب قالوا لي استاذ حنا داك داك الطريقه ديال التعويض مازال حسها ما دخلتناش للدماغ. انا ندخلها لك للدماغ. هبط لي كومونتير وقول لي شكرا، قول لي شكرا استاذ، وقول لي شكرا الله يجازيك بخير ومعك راه حنا تعلمنا، وهاد المعادلات والنظمات ما يبقاش عندنا فيهم المشكل. دونك تري بيان. ناقص 3 عامل لماذا؟ 1 ناقص 2 اكس. قلت لك في عوض ما نكتب ايكغيك نكتب القيمه ديالها اللي لقيت في المعادله رقم في الخطوه القبيله. 1 ناقص 2 اكس وهنا سديت. اذا هذيك اللي مكتوبها انا بالموف هذاك يعني القيمه ديال اكس اللي لقيت في المعادله الثانيه. ها 2. شنو غادي ندير دابا؟ غنشر، غنحيد الاقواس. ها 5 اكس انا هبطتها لهنا. ناقص 3 في 1 شحال تعطيني؟ ناقص 3. ناقص والناقص تعطيني زائد 3 في 2 اكس شحال قالوا لها؟ هي 6 اكس. تري بيان وتساوي 2. شنو ولا عندي هنا؟ ولات عندي معادله من الدرجه الاولى بمجهول واحد اللي هو اكس. 5 اكس زائد 6 اكس شحال قالوا لي حسها؟ قالوا لها 11 اكس. ها 2 زيد ناقص 3 غنحولها للكفه غتولي زائد 3 تساوي 11 اكس غتولي لي اكس. 2 زائد 3 شحال قالوا لها؟ 5. هاد 11 غنهبطها للكفه الاخرى غتعطيني 11. اذا اكس شحال غادي تساوي لي؟ 5 على 11. تري بيان. ها انا ناضي. دونك شنو غادي ندير؟ غادي نمشي من بعد ما لقيت القيمه ديال اكس غادي نمشي ندير الخطوه الثالثه. ما يبقى ليش البلاصه، انا غادي نكتبها لك هنا. شنو الخطوه الثالثه؟ لنعوض y x بقيمتها فين؟ في المعادله رقم 3 في هذه، ولا x بقيمتها في المعادله رقم 3. الناس البيو يديروا اون رومبلاس y avec sa valeur dans l'équation numéro 3. سي بون هذه الخطوه الثالثه. انا غادي نقادها لخوتي. تري بيان. هيا تقادات. تري بيان. غادي نمشي للمعادله الثالثه. فين المعادله الثالثه؟ هي هذه. y تساوي 1 ناقص 2 اكس. y تساوي 1 ناقص 2 شحال هي اكس؟ هي 5 على 11 نضربها في 5 على 11. y تساوي 1. هذه الحساب ديالها راه سي تري فاسيل. 1 ناقص 2 في 5 شحال؟ 2 في 5 2 في 5 هي 10 على 11. تري بيان. اذا هنا تولي لي هنا خصني نوحد المقام الموحد هو 11 ناقص 11. اذا هنا هاد 1 رد معايا البال هنا في توحيد المقام. هنا كان عندي 1 على 1 المقام الموحد هو 11. هاد الواحد رجعت 11. اذا حتى هاد الواحد هي ترجع 11 تولي لي 11 على 11. هاد 11 بقات 11 تبقى لي هنا 10. اذا y شحال كتساوي؟ 11 ناقص 10 هي 1 على 11. اذا شحال كتساوي x؟ 5 على 11. و y شحال كتساوي؟ 1 على 11. وهنا غادي نقول لهم الزوج وغادي نفتح القوس. x هي الاولى 5 على 11 وهنا 1 على 11 هو حل لهذه النظمة. وها أنا غادي نكون خرجت النظمة الأولى بالطريقة ديال التعويض، وراه سي تري فاسيل و سي تري سامبل. دونك فهمتي النظمة، ضبطتيها، وانزل الحبيب لي كومونتير وقول لي شكرا استاذ الله يجازيك بخير. دعوة لعلها تكون ليالي من ليالي القدر انك تكون كتشوف هذا الفيديو وهاد الدعوه ديالك تكون مستجابه، وربي يعاوننا ان شاء الله باش ان الدعاوي ديالكم يوصلوا عند مولانا ويستجب لكم، وهذا الشيء اللي غنربحوا الخوت. يلا دابا ندوزو للمعادله ولا النظمه رقم 2. نحيد عليا هاد الورقه هذه من هنا. تري بيان. نحيد هاد الورقه هذه من هنا. تري بيان. نحيد هاد الورقه هذه من هنا. تري بيان. دونك ما تنساش الناس اللي بغاو يستافدوا من العرض النمره التليفونيه دير بوز تواصل معايا في انستا في الواتساب هنا معك. تري بيان. دونك واخا نمشي للنظمه رقم 2. اشنو كتقول لي النظمه رقم 2؟ النظمه رقم 2 كتقول لي 2 اكس زائد 3 y كتساوي 60 ناقص 3 اكس زائد y تساوي 20. تري بيان. دابا هنا انا الاولى خدمتها بالطريقه ديال التعويض، هذه نخدمها بالطريقه ديال التاليفه، محتمه عليا نخدمها بالطريقه ديال التاليفه. دونك تري بيان ركز معايا. مثلا 3 y دائما قلت لكم انا الطريقه ديال التاليفه شنو خصني ندير؟ انا ركز على y، انا خصني هنا ما بين هاد y اللي هنا وهاد y اللي هنا نخليهم عددا متقابلين. يعني مثلا عندي هنا 3 y خصني هنا نخلي ناقص 3 y، يعني عندي لا بوسيبيليتي انني نضرب هاد y نضربها في ناقص 3، ولا ضربت هذا في ناقص 3 فهاد الشيء كيعني انني نضرب في كل شيء في ناقص 3، وهذه نضربها في 1 صافي. دونك شنو غادي تعطيني؟ ها هي شنو غادي تعطيني؟
غتعطيني هنا، غتعطيني جوج إكس، غتبقى جوج إكس زائد 3 إيكغيك تساوي 60. وهنا رانا نخدمها بالطريقة ديال التأليفة، لا كومبينيزون لينيير. تري بيان. هنا غتحول ناقص 3 في ناقص 3 إكس هي زائد 9 إكس، ناقص 3 في زائد إيكغيك هي ناقص 3 إيكغيك تساوي ناقص 3 في 20 شحال غتعطيني؟ ناقص 60. تري بيان. دونك هنا شنو غادي ندير؟ من بعد هادي كندير الجمع ديال هادو، هاد التساويات هادو اللي منا كندير الجمع ديالهم كيساوي الجمع د هادو. ركز معايا، شوف اش غادي ندير، غادي ندير جوج إكس هي هادي، فين هي جوج إكس؟ هي هادي، زائد 3 إيكغيك، هي 3 إيكغيك. ما غنديرش تساوي، لا، غنجمع الطرف اللي عندي في المعادلة رقم جوج، يعني هذا اللي على الطرف الأول زائد الطرف الأول كيساوي الطرف الثاني زائد الطرف الثاني، زائد 9 إكس هادي ناقص 3 إيكغيك هادي. شنو كتساوي لي؟ كتساوي لي عاوتاني هادي زائد هادي، كتساوي 60 زائد ناقص 60. هادي باينه، 60 زائد ناقص 60 تعطيني زيرو. وهنا ضروري باش تعرف راسك بانك ضربتي هنا في اعداد صحيحه، غتلقى هنا اعداد متقابله. ها هي 3 إيكغيك ناقص 3 إيكغيك كنضرب عليهم عددا متقابلا يساوي صفر. لا سوم دو نومبر اوبوزي ايكال زيرو، عددا متقابلان. وفي الحصه النظمات الاولى شرحت لكم شنو كتعني عددا متقابلان. عددا متقابلان هما 3 ناقص 3، هادو سو سون دي زيكزامبل. جوج ناقص جوج، 100 ناقص 100، 1000 ناقص 1000، ناقص 1 على جوج زائد 1 على جوج، هادو أعداد متقابلة، سو سون دو نومبر أوبوزي. تري بيان. دونك شنو بقالي؟ بقات لي جوج إكس زائد 9 إكس. دونك شحال قالوا لا؟ هي 11 الإكس. إذا 11 إكس كتساوي زيرو، إذا على هاد القيبة الإكس تساوي زيرو. وأنا خرجت إكس كتساوي زيرو. هذه الخطوة الأولى، سي بون. الخطوة الثانية هو أنني عاوتاني كنهز هاد النظمة نفسها، كنهز هاد النظمة. تري بيان. كنهز هاديك النظمة نفسها، هي هادي جوج إكس زائد 3 إيكغيك كتساوي 60 ناقص 3 إكس زائد إيكغيك كتساوي 20. وشنو غادي ندير؟ قبيله ركزت على لي زيكغيك، صافي. دابا علاش نركز على لي زيكس؟ نركز اسيدي على لي زيكس. دابا عندي جوج وناقص 3 اكس، هادي شي شويه غتبان لك شي شويه معقده، وراه كاينين التلاميذ اللي بان لهم فيها الخوات شي شويه وما عرفوش كيفاش يديروا لها. دونك جوج وناقص 3 هادو ما بيناش الاعداد المتقابله. شوف نعطيك نصيحه، دير نصك غتوحد المقام ما بين جوج وناقص 3. هذه تكنيك مهمه، ركز عليها. دير نصك غتوحد المقام ما بين جوج وناقص 3. شنو هو المقام الموحد؟ هو 6. اذا هاد الجوج الا بغيتها تكون 6 خصني نضربها في 3. تري بيان. الا ضربت في 3 شحال تعطيني هنا؟ 6 اكس. اذا هذا موجب، اذا هذا خصو يكون سالب، اذا هنا غنضرب في جوج. اذا جوج في ناقص 3 شحال غتكون؟ ناقص 6. اذا هنا الا ضربت في 3 غتعطيني 6 اكس، ولا ضربت في جوج غتعطيني ناقص 6 اكس. وانا حصلت على عدد المتقابلين. صافي، سي التكنيك هذه عقل عليها مزيان. تري بيان. شنو غتعطيني هنا؟ شنو غتعطيني 3 في جوج اكس غتعطيني 6 اكس. 3 في 3 اكس، رد معايا البال. هذا العدد اللي كنضرب فيه على اساس هادي كنولي نضربو في كلشي، ما كنضربوش غير في هادي، كنولي نضربو في المعادله كامله، في الطرف اللي من هنا والطرف اللي من هنا، باش كتبقى المعادله متوازنه. 6 اكس 3 في 3 9 إيكغيك تساوي 3 في 60 180 تساوي عاوتاني هاد جوج نضربها في ناقص 3 اكس ناقص 6 اكس زيد جوج في إيكغيك زائد جوج إيكغيك زيد جوج في 20 قالوا لها 40. تري بيان. كذلك هنا عاوتاني غادي ندير مجموع هاد الطرفين زائد ديما هاد القضيه كتزيد تعاود. غادي نبدا ندير هادي، غندير المجموع ديالهم، وهادو كذلك غادي ندير المجموع ديالهم. شنو غتعطيني 6 اكس. ها هي، رد معايا البال، غتعطيني 6 اكس ها هي زائد 9 إيكغيك، ها هي زائد 9 إيكغيك. غنهبط عاوتاني لهنا زائد ناقص 6 اكس زائد جوج إيكغيك تساوي 180 زائد 40. 180 زائد 40. ولا كنتي قادر تحسبهم اوتوماتيكمون حسبهم اوتوماتيكمون. 6 اكس ناقص 6 اكس ضروري خصك هنا طيح لنا في عدد المتقابلين. ها هو كتمشي 6 اكس مع ناقص 6 اكس مشات، رانا سيدي تشطب على الذنوب. 9 إيكغيك زائد جوج إيكغيك شحال قالوا لها؟ 11 إيكغيك. هاهي 180 زائد 40 شحال قالوا لها؟ 220.
تري بيان. إيكغيك شحال غتساوي؟ غتساوي 220 على 11. إذا إيكغيك شحال قالوا لها؟ شحال هي 220 على 11؟ غنشوفوا شي واحد اللي غادي يكون كيحسب مزيان. هي 22. هي 22. 220 على 11 هي 22. شحال حدا ولا زيد حسب. شحال 11 في 10 هي 110. وشحال 11 في 10 واحدة أخرى هي 110. إذا هي 11 في 20. إذا هاد 11 هادي غتعطينا 11 في 20 هي 220 على 11. إذا شحال تبقى؟ تمشي 11 مع 11 غتساوي 20. إذا شحال غتساوي إيكغيك؟ غتساوي 20. إذا إكس كتساوي 0 وإيكغيك غتساوي لنا 20. كنجيو كنكتب الجملة الشهيرة ديالي هنايا. الزوج، نتا بطبيعة الحال غتكتبها من التحت. الزوج 0 20 حل لهذه النظمة. وحنا بكل بساطة حلينا النظمة ديالنا. كان معك خوك يوسف فارس في هذا لا فيديو. الا صبتي شي مشكل ولا شي حاجه في شي حاجه واحده اخرى جو سبي افيك توا. الا بغيتي تنضم لعرض فارس فاننا مازالين فاتحين التسجيل. تواصل معنا على الرقم التالي. فاننا كنديروا الشرح ديال جميع الدروس من بدايه الدوره الثانيه بجوج المواد، الدوره الاولى والدوره الثانيه. الدوره الثانيه جوج المواد اللي هما ماده الرياضيات وماده اللغه الفرنسيه، من هنا حتى الجهوي ان شاء الله تعالى بواحد الثمن اللي هو رمزي. ومواكبه يوميه، تصحيح شرح الدروس والتمارين كنقوموا بالشرح ديالهم، تصحيح فروض. وهذا واحد من الفروض اللي كندير لهم تصحيح جهويات. وراني حطيت عده جهويات في لاشين ديال اليوتيوب. دونك ما ترددش انك تشترك معنا في العرض ولو لحظه، لانك غادي تستافد وبشده. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. نتمنى ان الفيديو تكون عجباتكم، وما تنساش لايك العنيف ان شاء الله تعالى، وتضغط على زر ابوني باش يوصلوك الفيديوهات الجايه. كان معاك خوك يوسف فارس. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.